السلام عليكم، ازيكم؟ انا شيماء واهلا بيكم في فيديو جديد. طبعا الفيديو ده زي ما قلت لكم في البوست على المنتدى على اليوتيوب وعلى جروب الفيس ان انا هوضح لكم فيه النقط اللي ما كانتش واضحه في الفيديو التاني اللي ظاهر قدامكم ده اهو. فيلا بقى اعملوا قهوتكم بقى او الحاجه اللي بتحبوها ويلا نبدا. انا عملت قهوتي اهي برضو. يلا نبدا. احنا عندنا اهو الباترون اللي ظاهر قدامنا اللي هنشتغل عليه ده، وهنا الخيوط مجهزاه. طبعا انا الحلقه دي عملت لكم طريقتها في الفيديو اللي فات، فمش هعيدها تاني عشان وقتكم يعني. فشوفوها في الفيديو اللي هيظهر لكم في حرف الاي وهتلاقوه في اول تعليق تحت الفيديو. طيب، هي كانت المشكله معانا المره اللي فاتت لما قلتولي احنا ليه بدأنا من السطر الخامس وكنتوا زعلانين، ولقيت اسئله كتير جدا بصراحه يعني لدرجه ان انا اتخضيت. انا قلت انا مبقتش نافعه ولا ايه، مبقتش اعرف اشرح ولا ايه. يعني اسالوني بس براحه عليا يعني عشان بتخض والله يا جماعه. فطبعا يعني انا بتبسط لما بتسالوا، وبحب ببقى مبسوطه لما بوضح لكم الحاجه وكده. فهنوضحه النهارده. فبصوا الباترون اهو ظاهر قدامكم. الاول هنبدا نرتب الخيوط ازاي. هثبت اهو الشكل عندنا هنا اهو. تمام. طيب عشان نرتب الخيوط بقى عندنا اللي هو في اول سطر فوق ده اهو، عندنا الخيط الاحمر والابيض زي ما انا مشاوره لكم عليه اهو، وعندنا تحتيه في الخط ده الازرق. طبعا انا المره اللي فاتت رتبت بطريقه مختلفه، فخليكم في الطريقه دي لان دي اللي بتمشي مع غالبيه الباترونات. الطريقه اللي انا هعملها لكم في الفيديو ده يعني هتكون افضل يعني مع بقيه الباترونات كلها. هنبتدي بقى نربط زي ما ربطنا، يعني هتكون نفس الربطه اللي ربطناها في الفيديو اللي فات عادي، بس ترتيب الخيوط متغير شويه. هجيب الاحمر اهو وهربطه في الخيوط كلها اهي، مره لجوه والمره التانية لبره. تمام كده، فورورد باكورد نوت. طيب بعد الاحمر هجيب الابيض اهو زي ما ظاهر قدامكم، مره لجوه اهي، والمره التانية لبره. حلو كده. طيب بعد الاحمر بعد الابيض قصدي، عندنا الازرق اهو، هجيبه مره لجوه اهو ومره لبره. طبعا احنا عارفين ان اخر خيط معانا مش بنربطه. حتى بصوا احنا عندنا في الخيوط اهو احنا بنربط ايه التلاتة اللي قدامنا، ربطنا الاحمر والابيض والازرق. حلو، الاخير مش بنربطه. طيب هنيجي هنا برضو من الناحية التانية بنفس الترتيب برضو. هجيب الاحمر اهو وهربطه في كل الخيوط اهو، وبعدين هرجعه اهو. بعد الاحمر عندنا الابيض اهو، مرة لجوه ومرة كمان لبره. حلو كده زي الفل. طيب اخر حاجة عندنا اهو الازرق، مرة لجوه ومرة لبره زي الفل. طيب بعد ما خلاص ربطنا دول، عندنا بقى الاتنين اللي في النص دول هنربطهم في بعض زي ما موجود قدامنا كمان اهو في الباترون، في الحتة اللي فيها السهم اهو، في الاتنين الابيض اهم هنربطهم في بعض. خلاص كده انا ربطت دول في بعض كده. بقى الخيوط اترتبت معانا، مش هنبدأ بقى من السطر الخامس ولا حاجة، هنبدأ عادي من الاول خالص. عشان انتوا المرة اللي فاتت زعلتوا من السطر الخامس، فخلاص مش عايزين يا جماعة السطر الخامس، خلاص كأنه مش موجود. طيب هنبدأ من اول سطر عادي اهو. احنا عندنا الاحمر اهو ماشي بالميل، 3 من ناحية اليمين و3 من ناحية الشمال. فهجيب الاحمر اهو وهربطه في اول 3 دول. حلو كده. الطريقه دي بقى تمشي معاكم ايه في غالبيه الباترونات، وهعملها لكم برضو مع باترون تاني في نفس الفيديو ده علشان تشوفوا ان هي طريقه واحده عادي مفيش مشكله، يعني تقدروا تعملوا ايه في اي باترون تاني عادي. طبعا انا ربطت ربطتين اهم في نفس الاتجاه زي ما الاسهم بتقول لي اهو في الميل اللي بالاحمر اللي قدامكم. حلو كده زي الفل اهو. اخر واحد اهو.
بعدين بقى هجيب الاحمر اللي هنا وهربطه برضو في التلاتة دول اهو. اهو ادي اخر حاجة اهو. وهجيب بقى في اخر واحد اهو. دي بنسميها حلقة اللي هي تير دروب، اللي هي حلقة الدمعة يعني. لان هي بصوا بيسموها حلقة الدمعة لان هي بصوا حتى تبقى نازلة ازاي دايرة اهي، ونازلة كده بحتة شكل مثلث زي ايه دمعة العين كده، فبيسموها حلقة الدمعة اهي. طيب هنحط كده اهو. طيب بعد ما ربطنا بقى الاحمر في كل دول، احنا عندنا وبرده في الباترون قدامنا ان الاحمر ده هيتربط في نفسه، شايفين كده السهم، فهربطه في نفسه اهو مرتين. حلو قوي. طيب بعدين بقى جنبه الابيض على طول، الابيض بقى هنربطه اتنين، يعني عندي في الابيض اهو شايفين دايره اهي ودايره اهي، فهربطه مرتين في الخيطين دول. حلو كده. نخلي دول على جنب عشان ما نتلخبطش، وهجيب الابيض هربطه في الاتنين اللي جنبه دول في نفس الاتجاه طبعا زي ما انتم شايفين اهو. وهاجي برضو في التاني اهو ربطتين. حلو اوي كده يعني فل جدا. طيب بعد ما عملت كده بقى هروح جايبه برضو الابيض في الاتنين دول برضو من الناحيه التانية اهو زي ما انتم شايفين. تمام كده. في ده في ده وايه وفي اللي جنبه وهنا في ده اهو في اللي جنبه. طيب بصوا بقى احنا دلوقتي عايزين بقى نعرف يعني كده ايه اهم حاجة. خلاص احنا ايه خلصنا ربطنا الاحمر اللي بالميل وربطنا كمان اتنين ابيض بالميل، يعني احنا كده ربطنا لحد السطر رقم 4 اهو زي ما انتوا شايفين. حلو قوي. طيب طبعا شفتوا الاجانب بيعملوها بيفضلوا ماشيين كده بالربط بالميل لحد الاخر. بصراحه انا لقيت الطريقه دي بتلخبط، ما حبيتهاش بصراحه. فانا يعني قلت ان انا مثلا هربط بالميل. ليه بربط بالميل الاول؟ عشان املى الفراغات اللي في الحته دي، لان احنا لو دخلنا بالسطور على طول مش هتبقى مظبوطه وهيبقى فيه فراغات وهيبقى شكلها وحش. فعلشان بقى اظبط النقطه دي بفضل شغاله بالميل. بس انا لقيت ان انا لما بعد ما اخلص الميل ده امشي بعد كده بطريقه السطور احسن، علشان مش بتلخبط. لكن انا بصراحه اما كنت بمشي بالميل زي ما هما بيعملوا انا عن نفسي كنت بتلخبط بصراحه. بعدين اقول يا لهوي ايه ده، انا كنت فين؟ طب الميل ده هنا ولا الميل ده هنا؟ بصراحه كانت بتبقى صعبه جدا بالنسبه لي. فانا قلت اعملها بالميل وبعد كده امشي بطريقه السطور اللي احنا متعودين عليها اصلا في اي باترون عادي. وانتوا جربوا يعني زي ما تحبوا، يعني جربوا بالميل، جربوا بالسطر الواحد زي ما تحبوا، وشوفوا انتوا الطريقه اللي تريحكم. عشان انتوا ممكن ما تعجبكوش طريقتي، بس انا بحاول ايه ادور على اسهل طريقه واعملها لكم بيها. طيب دلوقتي احنا خلاص كده عملنا الميل. فعندنا بقى في السطر الخامس ايه؟ عندنا في السطر الخامس كل خيط هيتربط في اللي جنبه عادي. يعني بصوا عندنا الازرق اهو شايفينه اهو، هربطه ربطتين اهم في نفس الاتجاه. حلو كده. طيب بعدين الابيض همسك الابيض هربطه في الاحمر اللي جنبه اهو في نفس الاتجاه برضو اهو. بعدين عندنا هنا برضو الازرق برضو اهو من هنا هربطه برضو اللي جنبه في نفس الاتجاه اهو. حلو كده زي الفل. عندنا بقى كمان اخر حاجة اهو الابيض هربطه في الاحمر اللي جنبه برضو في نفس الاتجاه اهو. طيب زي الفل كده احنا خلاص ربطنا الازرق اهو. لان في رقم 5 اهو عندنا مش بنرفع الخيوط، هنيجي بقى في رقم 6 المفروض هنرفع الاتنين الابيض اللي هم على الجنبين دول. احنا كده بقى هنمشي بالسطر عادي، مش هنمشي بالميل زي ما انا قلت لكم.
اهو كده رفعت الاتنين الابيض اهو مش عاوزاهم. فبعد ما رفعت الاتنين الابيض عندي الازرق اهو هيتربط في الاحمر. حلو كده، اظن كده بقى اسهل من المره اللي فاتت اهي. برضو ايه لما تيجوا تسالوني بروح عليا زي ما قلت لكم. اهو الابيض هنا اهو نفسه زي ما الباترون قدامكم اهو. اخر حاجه الازرق في الاحمر اهو. طيب نزلنا بقى الاتنين اهو. فكده بقى عندنا في السطر السابع هربط اهو كل واحد في اللي جنبه. هجيب الابيض اهو هربطه في الاحمر اهو. كده زي الفل. هنيجي بقى في السطر اللي بعديه اللي هو السطر الثامن هرفع الاحمر اهو. وهربط برضو كل واحد في نفسه اهو. الابيض في نفسه اهو. طيب انا في حاجه انا نسيت اقول لكم عليها. في ان انا انتوا اكيد بتسالوا طب احنا امتى نعرف ان احنا خلاص كده خلصنا الميل ونبدا بقى باتروننا بطريقه السطور عادي. بصوا احنا مثلا لما ربطنا بالميل ربطنا لحد رقم 4. حلو كده. فجينا بقى في السطر اللي بعديه قلت لكم خلاص هنشتغل بطريقه السطر عادي. ليه بقى؟ ليه بدأت من الحتة اللي هي رقم 5 بالذات؟ لان خلاص بعد ما ربطت انا من عند الاربعة خلاص انا كده قفلت على الجزئية دي، ما بقاش في فراغ عندي او حاجة. فبقيت عندي كده ايه بالشكل ده شايفين؟ بقيت كده. حلو. فهروح بقى هاجي بعد كده هبدأ في السطر اللي بعديه اللي هو عندنا السطر رقم 5 اللي هو كل خيط اهو في نفسه في التاني اللي جنبه اهو على طول. فبقينا ماشيين ايه سطر كده مظبوط. فاحنا بنشوف اول ما نلاقيها لمت على بعضها وبقت مظبوطه وبقى شكلها حلو نيجي في السطر نيجي بقى بعديها ما نكملش بالميل ونبدأ بالسطر. طبعا زي ما قلت لكم لو عايزين تربطوا زي ما انا ما بربط وتكملوا بطريقه السطور عادي براحتكم. عايزين تعملوا مثلا زي الفيديوهات بتاعه الاجانب اللي بتشوفوها ويفضلوا مكملين بالميل برضو براحتكم اللي تفضلوا يعني. طيب كده بقى هنشوف طريقه الباترون اللي في الحظاظه التانية. طيب ده الباترون التاني اللي معانا اهو اللي ظاهر قدامكم اهو. شايفين باترون صعب اهو مليان اسهم معكوسه وحاجات. وهوريكم ازاي برضو هنشتغل فيه بنفس الطريقه. طبعا الحلقه انا قلت لكم ان احنا عملناها في الفيديو اللي فات. ايه شوفوها واعملوها. كده انا ثبت اهو فوق. طيب هنرتب الخيوط بنفس الطريقة. عندنا اهو فوق اهو على الشمال البنفسجي والموف الفاتح جنبيه بعدين لون بينك بعدين الاورنج بعدين الابيض اهو. حلو كده. يبقى هنرتب اهو زي ما قدامنا اهو شايفين. ادي اهو البنفسجي همسكه هربطه لجوه ربطة اهي والبره ربطة زي الفل. بعد البنفسجي عندنا ايه عندنا الموف الفاتح اهو لجوه رابطه اهو والبره رابطه زي الفل. بعدين عندنا البينك اهو اهو لجوه وبعدين لبره زي الفل. طيب عندنا بعديه اهو الاورنج اهو لجوه وبعدين لبره زي الفل. اخر حاجة عندنا ايه عندنا اللون الابيض اهو لجوه وبعدين لبره. طيب بصوا كده بقى اهو شايفين اهو كده الترتيب اهو. هنيجي من الناحية التانية هنعمل برضو نفس ترتيب الالوان دي اهي.
كده احنا خلاص خلصنا ترتيب الالوان اهو من الناحية دي. هنيجي بقى نثبتها وهنبتدي نشتغل. همسك بقى الاصفر ده هربطه في نفسه زي ما قدامكم اهو شايفين. كده كده احنا لازم نربطه في نفسه لان مش هنسيبه اصلا مفتوح كده حتى لو مش قدامنا في الباترون يعني. خلاص كده بصوا بقى الشكل اتعمل على السول خالص ازاي، شايفين اتقفلت. بصوا بقى احنا عندنا في الباترون عندنا المثلث البنفسجي الكبير ده اهو، برضو من اول سطر اهو، مش من السطر الخامس زي ما عملنا برضو في الباترون اللي فات. فهاجي بقى همسك الخيط البنفسجي ده اهو وهربطه في الخمسة اللي جنبه من اول فوق اهو لحد تحت زي الميل اهو، زي ما انتوا شايفين اهو، من على اليمين ومن على الشمال. يبقى همسكه وهربطه في الخمس خيوط اهو. كلهم في نفس الاتجاه زي ما انتوا شايفين اهو في الباترون. دي اهو في الخمسة. طيب هاجي بقى من هنا من الناحية التانية برضو هربطه بنفس الميل في الخمس خيوط. بصوا بقى كده الشكل اهو بعد ما تقفل عليها بقت جميلة خالص ازاي اهي. طيب هنعمل ايه بعد كده؟ طيب بصوا احنا بعد كده بقى الميل اللي بعد الموف ده فيه ايه؟ فيه اسهم معكوسة. هنعمل فيهم ايه دول بقى؟ طيب عندنا في الناحيتين اهو، في الشمال وفي اليمين. طيب عادي خالص ولا كأن في اي حاجة اهو. هنقسم بس عشان ما نتلخبطش. بس الاول يعني قبل ما نقسم الاول هربط البنفسجي ده في بعضه عشان ايه ما نتلخبطش في حاجه ونكون قفلنا المثلث ده بشكل كويس. شايفين السهم اهو البنفسجي هنقفله اهو ايه في بعضه. تمام كده. طيب نعمل ايه بقى في الاسهم المعكوسه دي؟ عندنا اول 4 اسهم في الميل اللي انا حددته لكم اهو عندنا الموف وعندنا البينك وعندنا الاورنج وعندنا الابيض، وفي الناحيه التانية نفس النظام اللي هو اول 4 اسهم. طيب هجيب الموف اهو هربطه في البينك اللي جنبه اهو، سهم معكوس فورورد باكورد نوت اهو، ادي واحدة اهي، وهرجع بالواحدة التانية. حلو كده. طيب دلوقتي بقى احنا ربطناه في البينك، مش هنسيب البينك. المفروض البينك هنمسك بقى البينك ده وهنربطه في اللي جنبه، فاهمين؟ يعني مش هينفع ايه نقول خلاص كده، لا، هنمسك البنك تاني وهنربطه اهو في اللي جنبه، لان قدامنا عندنا في الدايرة ان احنا هنربطه هو. فاهو مسكته اهو، هربطه برضو سهم معكوس اهو، هرجع بيه. خلاص رجعت بيه. عندنا الاورنج اهو، همسكه هربطه في اللي جنبه، شايفين اهو، هروح وهرجع فورورد باكورد نوت اهو. حلو كده. اخر واحد عندنا مين؟ الابيض، برضو في اللي جنبه اهو، هروح وهرجع. خلاص كده. بصوا بقى شكلها بقى عسل خالص ازاي، شايفين؟ بصوا كده الالوان اتعملت تحت الموف ازاي اهي. طيب هنيجي برضو من الناحية التانية هنعمل نفس النظام ده. الميل التاني اللي عندنا اول 4 سهم معكوس اهو، هجيبه اهو، ادي الموف اللي جنبه اهو، فورورد باكورد نوت، بعدين همسك البينك اهو هربطه برضو في اللي جنبه اهو،
اهو. طيب بعد ما ربطت البينك اهو هجيب الاورنج اهو، هربطه في اللي جنبه اهو. اهو. طيب عندنا بقى الابيض اهو اخر حاجة، اللي جنبه برضو سهم معكوس forward backward نوت. بعد ما ربطنا الاربعة دول سهم معكوس، عندنا كمان الاصفر برضو شايفينه اهو، في سهم معكوس كمان عندنا لون اصفر اهو، شفتوه شايفينه اهو، برضو هربطه في الاتنين الموف دول. يبقى من الناحية دي اهو سهم معكوس برضو، ادي واحد وايه، وهرجع بيه حلو كده. ومن هنا كمان برضو اهو، يعني احنا كده ربطنا خمسة في بعض اهم سهم معكوس حلو كده. الاول اربعة بعدين ربطنا الاتنين الصفر اهم دول. طيب بصوا كده بقى الشكل، شايفين بص شكلها اموره خالص ازاي. طيب خلاص احنا عملنا السهم المعكوس. في بقى جنب السهم المعكوس عندنا ميل باللون الموف اهو في اليمين وفي الشمال. كام الميل ده؟ كام واحدة؟ 4 شايفينهم كده، 4 وحدات اهم بالميل الموف اهم اللي انا معلمة عليهم. يعني هنمسك الموف وهنربطه في الاربع خيوط. ادي الموف اهو هربطه في الاربعة دول، شايفين كده. طيب هنيجي بقى من الناحية التانية برضو هنربط الموف في الاربعة برضو في نفس الاتجاه اهو. بس ببعد دول عشان ايه ما يدخلوش معانا ويلخبطوا لنا الدنيا. ماشي ادي الموف اهو. حلو جدا، بصوا بقى كده الشكل، بصوا. طيب هنعمل ايه دلوقتي بقى؟ احنا برضو شايفين الباترون قدامنا اهو، خلاص احنا ربطنا الاربعة الموف بتوعنا. بعد ما ربطنا الاربعة الموف في حاجة لازم نعملها مش عاوزين ننساها، الاتنين البنفسجي دول هيتربطوا في بعض، شايفين كده في اخر المين بتاع الاربعة الموف في واحد في النص بنفسجي، هنربطه في بعضه اهو عشان ايه ما نبوظش الدنيا. حلو كده. احنا لو ما ربطناهوش ونسيناه ممكن نربط فيه خيط تاني فيروح رايح لنا في حتة تانية والدنيا تبوظ معانا وهنرجع نفك تاني، فلا نلحق نفسنا ونربطه. طيب خلاص احنا عملنا كده. في ميل عندنا تاني اهو، عندنا ماشي اهو 3 سهم معكوس، البينك والاورنج والابيض اهو من الناحية التانية برضو البينك والاورنج والابيض. فهنمسكهم وهنربطهم اهو كده في اول 3 خيوط اهو. ادي همسك البينك الاولاني ده هربطه في اللي جنبه سهم معكوس اهو اهو. طيب خلاص احنا بعد ما ربطنا دول كده في بعض سهم معكوس، عندنا ايه كان في سهم معكوس الاصفر شايفينه، واحدة هنا اهي وواحدة هنا اهي، هنربطه برضو في اللي جنبه اهو. وبعدين هنجيب برضو الاصفر ده في اللي جنبه اهو
سهم معكوس برضو. حلو كده. بص كده الشكل قدامنا دلوقتي، شايفين كده عامل ازاي؟ طيب بعد ما ربطنا بقى الاصفر في اللي جنبه هنا وهنا سهم معكوس، عندنا كمان ايه بقى؟ عندنا كمان في موف اهو هنا وهنا في نفس الاتجاه، فهنربطه. بصوا بقى ركزوا برضو في الموف ده. لو عاوزين تعملوا الاصفر من اول البنك لحد الاصفر، الاسهم المعكوسه اللي انا عملتهم دول، لو عايزين تعملوا الاربعه مره واحده من البدايه عادي يعني براحتكم، بس انا ايه عشان بس ايه تبقوا مركزين معايا. فهربط اهو الموف في اللي جنبه اهو في نفس الاتجاه، تمام، ومن هنا برضو في جنبه نفس الاتجاه اهو. خلاص كده. وهاجي برضو هربطه في نفسه اهو زي ما احنا عندنا اهو في اللي قدامكم اهو، هربطه في نفسه اهو في نفس الاتجاه. طيب كده احنا خلصنا اهي الجزئية دي، شايفين كده؟ بصوا كده الشكل بقى عامل ازاي معانا دلوقتي. طيب خلاص احنا بعد ما ربطنا الموف وربطنا الاسهم المعكوسة، في حاجة عندنا برضو هنعملها دلوقتي. عندنا السهم البينك اللي قدامنا ده اهو، اللي هو في رقم 9، وفي رقم 9 من ناحية الشمال ومن ناحية اليمين، شايفينه؟ هنربطه، هنجيبه هنربطه في اللي جنبه ربطتين في نفس الاتجاه من ناحية الشمال اهو. ادي رابطة، وادي التانية. ومن هنا برضو، هو ده ممكن يكون صعب عليكم شوية الباترون ده، بس لو ركزتوا فيه هتعرفوا تعملوه حلو قوي. ركزوا وانتوا هتعرفوا تعملوه. ماشي كده اهو، ربطته هنا وهنا في نفس الاتجاه. طيب هنيجي في السطر رقم 10 بقى اهو، وهنجيب برضو الخيط البنك وهنربطه في الابيض اللي جنبه، لان احنا برضو ربطنا في السطر رقم 10 ده لما مشينا بالميل ربطنا الاسهم المعكوسه، ربطنا السهم المعكوس الاصفر والسهم المعكوس الاصفر تاني، وربطنا الموف الفاتح ده في نفسه، بس البنك ما عملناش فيه حاجه. فهنجيب البنك اهو هنربطه في اللي جنبه في نفس الاتجاه. حلو كده. ومن الناحية التانية برضو اهو نفس النظام. طيب كده احنا يعتبر عملنا لحد السطر العاشر في الباترون قدام، يعني مشينا بطريقة الميل في الشغل دوت لحد رقم كام؟ لحد رقم 10. حلو كده. طيب هنيجي بقى في رقم 11، هنمشي بقى بطريقة السطر بتاعتنا، مش هنمشي بميل ولا حاجة. شوفوا المرة اللي فاتت عملنا لحد رقم 4 بالميل، احنا ازاي بنبتدي نحكم؟ زي ما قلت لكم انتوا بتشوفوا، يعني احنا الاول بدأنا من اول المثلث الموف ده، عملنا الميل علشان نحوط على الجزء اللي فوق ده زي ما قلت لكم. طيب لسه برضو مش هيبقى التحويطه مظبوطه، عملنا بعد كده الصفين الاسهم المعكوسين اهو، الخمسه والخمسه من هنا، تمام. انا اشتغلت 4 4 وبعدين عملت لكم الاصفر لوحده 1 1، صح كده؟ طيب بعدين مشينا بالموف اهو برضو في الميل من هنا ومن هنا، صح كده؟ زي الفل. بعدين برضو لسه محتاجة تتظبط شوية، لسه محتاجين نحوط عليها اكتر، فروحنا عملنا برضو الاسهم المعكوسة، عملنا الثلاث دوائر الاولانيين دول من هنا، الاولانيين دول من هنا ومن هنا زي ما انتم شايفين اهو. وبعدين عملنا الاصفر والاصفر لوحده، وقفلنا برضو على الموف لما عملنا كل واحدة لوحدها، وبعدين رحنا قافلين عليها. حلو قوي زي الفل. طيب بعدين عملنا ايه اخر حاجة بقى؟ عملنا الاتنين البنك من الناحيتين اهو. الاول عملنا واحدة وواحدة من هنا، بعدين رجعنا تاني عملنا في الصف اللي بعديه واحدة وواحدة من هنا. حلو كده. اول ما لقيناها بقى خلاص، بصوا ظبطت اهي وبقت لمت كده على بعض وبقى شكلها جميل وخلاص، مش محتاجين بقى ان احنا نفضل ماشيين بالميل، هنمشي بقى بطريقة السطور عادي خالص اللي هو من السطر رقم 11 اهو. هنعمل بالاورنج اهو سهم معكوس زي ما انتم شايفين قدامكم اهو. حلو كده. طيب بعد الاورنج في عندنا ايه؟ عندنا البينك اهو في اللي جنبه في نفس الاتجاه كده. احنا بقى بنمشي بطريقتنا عادي خلاص اهو، احنا خلصنا الميل وهنمشي بطريقتنا العادية خالص اهو. ربطتين اهو في نفس الاتجاه. طيب
تمام كده. دلوقتي احنا خلاص خلصنا السطر ال11، عندنا السطر ال12. السطر ال12 عندنا فيه ايه؟ عندنا الاورنج مرفوع من الناحيتين، مش هنستخدمه اهو. بصوا احنا كده بقى خلاص بنمشي بقى عادي خالص. طيب بعد ما رفعنا الاورنج اهو، في السطر ال12 عندنا الابيض هيتربط في الاصفر سهم معكوس اهو. زي الفل. هنفضل بقى ماشيين بطريقة السطور لحد ما نخلصها خالص. اظن كده بقى ملكوش حجة، وظبطتلكوا اهو باترونين، واحد صعب وواحد سهل. وادي الحظاظتين اهم، شايفين شكلهم حلو جدا ازاي والوانهم. طبعا انا قفلتها لكم برضو بالطريقة دي في الفيديو اللي فات، عشان برضو لو مش عارفين طريقة التقفيل تعملوها. متنسوش بقى تعملوا سبسكرايب او اشتراك وتفعلوا خاصية الجرس علشان توصل لكم كل الفيديوهات الجديدة، ولايك وشير للفيديو مع اصحابكم.